دخلت للزيمر البنات، شوفوا هاد السراول واسعين كيجيو زوينين، درنا 20 اورو. جابوا اللي قد الوليدات هما ساهل الوليدات، كتدخل صبيعو الكف كله صبع بوحدو، كيجي ساهل اللبس هادو، حسن ديك الصبعه المفرقين كيعرفوش يلبسوهم الوليدات. دايرين اورو 49 سنت هادو ديال الصوفه، ولكن الاخرين هادو دايرين 99 سنت. وكاين هادو ديال الثلج. هاي البلطوفات كيطلبوهم في المدرسة البلطوفة الوليدات، ملي كيدخلوا القسم كيحيدوا الصباط ديالهم وكيلبسوا البلطوفة باش ما كيتوسخش القسم بالصباط ديال الزنقة. التراب شحال سخونين. ديال الكبارين. شوفوا هاد الغوز دايرين 3 اورو 49 سنت طرابش. كاين ديال الوليدات ها هما البنيتات يدير لهم في ودنيهم تما من البرد، دايرين 3 اورو. كاين هاد الشكل وكاين هذا البنيتات، وهادو يصلحوا حتى للوليدات والبنيتات بجوج. شوفوا هادي فيها هكا 3 اورو دايرين. كاين في الكحل هكا فيها بحال ديال هاد القطيطه. وهادي شوفوا كي دايرة بحال بوندو، هي فيها هاد الودينات. ما كيتخافي تلصق في الشعر ديال البنيتات، تلصق لهم شعرهم. هادو حسن ساهلين، المهم راهم كاينين. هنا كاين طرابش هادو عاديين والشيلان داير 3 اورو 49 سنت ديك الطرابش. والشال داير 4 اورو. جاكيت الطوال هادو ديال البرد كيسخنو دايرين 30 اورو. ما بطناش من الداخل ولكن كتسخن طويلة بحال هكا دايرة من الداخل. خليك ليا غالي ونطير معاك إلى ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا غالي ونطير معاك إلى ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلا شاني في الرزانة، صفة قلب الحنانة حالي انا. شوفوا البنات جابوا هادو اللي كيديري فيهم les couches وداكشي الوليدات. هانتوما كيجيو هكا، كتجي هكا مقسمة، كدير فيها برودويات و les couches ديال ال bébé. كاين هاد اللون وهاد ال rose bébé وفيهم الازرق. نشوف لكم الثمن دايرين 17 اورو. جابوهم زعما اول مرة كيدخلوهم اول عام. هنا راه جابو هادو تا هما ديال اللي كيجيو هكا ملاصقين، الوليدات الصغار. دابا راه كاينين بزايد، كاين كحل وكاين هذا اللون. هانتوما كيف كيجيو مع البرد، كدير فيه ولدك وتمشي سخونه، ما تفكريش شنو تلبسي له، كتلبسو هكا كيجي طبقه وحده صافي كيتلبس salopette. نشوف من داخل مبطن. شوفوا شحال سخون. لبسي شي حاجة خفيفة نلبسو من الفوق. دايرين 23 اورو. كيسخن. يعني هادو جابوهم في اللون ديال هاد المنظمات، هادو الحويجات مع هاد اللي كينعسو بها كتلبس بحال الغطا. هادي دايرة 17 اورو. هاد اللي كتلبس عاود ما تعطي ولدك كتلبسي له هادي وكينعس بها. هنا ديك الملابس ديال الوليدات الصغار داخليا. هنا sous-vêtements، خصني عاد نجي نتقدى لابراهيم sous-vêtements السمار مبقاوش عندهم. كيجيبوه القصص الصغيرين، كيجيو رقيقين مكيجيوش مرحين. ممكن تنجي ناخذ له. دابا راه جابوا القصص الكبار شوية مزيونين، كيجيو مرحين ماشي مضيقين. هما ديك الكباب ديال القطن ديال الكمام خصني نجي ناخذهم له، مازال ما لقيتهمش. تحت الحوايج في البرد كيتلبسوا بحال كيلبس بحال دابا الكولون تحت السروال في البرد، غيلبس الكبوط نصكم بالكمام، ماشي نصكم، بالكمام ديال القطن. انتما البنات les bottes ديال الوليدات هاهما هنا. شفت الابراهيم انا كاين البنيتات هاهما في ال rose ديال 12 اورو. وهاد ديال الشتا ما كيتفزقوش بالشتا، من الداخل كيجيو سخونين. شوفوا دايرة 20 او 19 اورو. من هنا كطيح الشتا كتهود بحال ميكا. ابراهيم عنده وحيده، ها نتوما فيهم اللوينات. وهنا عاوتاني les bottes، وهادو ديال الشتا اللي كيتلبسوا كيجي بحال ال salopette كيتلبسوا، دايرين 11 اورو. من تحت هكا فيهم الصمطه بحال ديك السراول القدام اللي كنا كنلبسو، الصمطه في رجلينا من تحت. يد وحده ما خلاتنيش تصور، ها نتوما. خايف زكا ما تخافوش، خايف يطيح في الماء ما يدخلوش الماء لحوايجو، كيبقى محمي فيه هذاك الازرق وهذا ال beige وال rose. المهم راه كاين بزايد دابا، ها نتوما. بس ما كيبقاوش، ما كيبقى يدخل البرد بزاف كيبقى يتسالى ما تلقاوهمش. دابا راه كاين فيهم قياسات. ها نتوما اللي بغات الصوفه ها هي. اللي بغيتي تقلبي عليه تلقايه. دايرين وحده الثمن ديالها في الحقيقة هذه مثلا 4 اورو، هذه 3 وشوية، كل وحده كيفاش الثمن ديالها على حسب كبيرة ولا حسب هذه ديك الرطبة بزاف دايرة غير هي باينة من الشكل ديالها، دايرة 2 اورو. هذه شي بحال هذه الغليظة شوية. وهي الكبارين الحجم الكبير، هذه هي رطبه. كاين اللي فيهم بحال التل كيجيو كيلمعوا، كدير بهم طريبشات كيجيو. شوف هادو ال simple هكا فيهمش التل، هادو جوج لوان كيجيو فيهم. كاين ال simple في الكحل الكرونه والرمادي، هنا الزرق عاوتاني بكل الوانه. شوفوا هذا شوية هذا المغلوق وهذا عاوتاني فين الزرق فيه بزاف الالوان. الخضرة عاوتاني شوفوا شحال فيه الالوان. الزيتي كاين هذا اللون، كاين هذا، هما كلهم سميه ديالو، حنا كلهم كنسميهم خضر. شوفوا الحمر. وهادو هاد الالوان زوينين ديال الخريف بحال هكا، وهذا وهذا الصفيفر، وهنا الابيض عاوتاني، وهادو الصغارين ديالهم. شوفوا هادي زوينة المكياج ترطبي فيها، ماشي غير ما كيديري فيها عود الودنين، القطن الودن، شي شيته لا عندك شي حاجة. شوفوا هادي حتى هي، حتى هادي ديري فيها القطن وديك العويدات وديك الاخر اللي كان نقيو بيه السنان حتى هما كديروهم، كترطبوا داكشي في الحمام هكا ديالكم في الحمام. ديال التنظيف هاد الجهة كلها عامرة بلاستيكات. شوفوا الطيوس، بغيتي تصدري ديري فيها الحلوة ولا السلو، هاد الطيوس كاينين في زيمان رخاصين وزوينين كيتشدو مزيان. كاين حتى المنظمة ديال الثلاجة، ها هما هانتوما كاينين اشكال وانواع. هادو هاد الصغار اللي كنديرو فيهم هكا شي قريعات ولا عصير ولا شي حاجة، دايرين غير 2 اورو الحبة. كاين هادي اللي كدور حتى هي، اللي كتكون كدور من تحت، كتجمعوا فيها القريعات ولا داكشي الفطور خاص الفطور ولا شي حاجة. وما هادشي راه دخلوه جديد، هادشي ما كانوش دخلوه ديك المرة، هادشي عاد جديد. وهادو كينفعوا على البنات، خديت منهم انا درتهم في الباب الخزانة، كتعلقوهم في الباب ديال الخزانة، كدير فيهم ديك البونجات، داك السبونج اللي كتستعملوا في اللواني الحلفه، كيبقاو معلقين في الباب ديال الخزانة، ما كياخذولكمش المساحة لتحت في تحت اللافابو ولا في الخزانة، كيتعلقوا في الباب من هنايا. شنو هادو العبار؟ شوفوا القطاعات كي دايرين عاوتاني الشكيلات ديالهم. صافي مبقى ما يتشاف. هادو البنات خذوا منهم، فكرتوني، خذوا من هادو كيديروهم في الفران، ديروا فيهم كوزاميه ولا لازانيا ولا اي حاجة كتاكلو كترميهم، متبقاوش عاد تغسلي بحدها في الغطار ديال الفران اللي كيدخل، هادو حسن. شوفوا الخدادي هنايا راه معمرين واجدين، الخدادي زوينين، تختاري وتحطي في صالونك معمرين ناضيين، ما تبقاي هكا تعمري. دايرين 8 اورو، هادي 6 اورو وحده الثمن ديالها، هادو 6 اورو، هادو مخطين، هادي 6 اورو، هادو الدائريه. طابليه ديال النمر ديال 4 اورو. البنات هنا الجو زوين، ما فيش البرد، سخون، ما فيش الشمس ولكن سخون زوين، داك الهواء ديالو سخونة ماشي باردة. شوف السما مغيمه ولكن الجو زوين.